مشاهدينا الكرام، أهلا بكم إلى عدد جديد من برنامج صوت البلاد. وموضوع عدد اليوم هو عودة تلاميذ إلى الدراسة بعد العطلة الشتوية، بحيث يستأنف تلاميذ هذا الأحد العودة إلى مقاعدهم الدراسية 15 يوما بعد صدمة النتائج التي تحصلوا عليها في الفصل الأول، والتي أثارت قلق التلاميذ والأولياء معا أشهرا قليلة بعد بدء تطبيق إصلاحات الجيل الثاني. كيف يمكن تحسين نتائج التلاميذ للفصل الثاني؟ تابعوا معنا. لابد من أولا بحث الأسباب. كاين أسباب اللي يتحملها جهاز التعليم، وأسباب يتحملوها الأولياء بحد ذاتهم. أولا جهاز التعليم، نظرا أولا عندنا الاكتظاظ. الوزارة لحد الآن ما قدرتش دير عملية تهوئة الأقسام، وين تضبط عدد معين حتى يسهل للمعلم وللتلميذ الاستيعاب، والمعلم كذلك يعطي الدرس بكل أريحية، وكذلك استغلال عامل الوقت اللي هو عامل الدرس. Franchement, بكري ضعيفة. من 62 les résultats, ils nous ont jamais encouragé ni les professeurs ni le système éducatif. Pour la première fois, c'est bon. Pour moi, il faut foutre la paix aux gens qui travaillent, à commencer par la ministre, aux professeurs, laisse-les travailler et le résultat viendra après. بالعقل. أنا حاجة اللي كيما نقولوا ماهمش يكونسونطريو فيها، اللي هما لي زيلاف راهم لاتين غير بالانترنت فيسبوك كدا، ومن باك يقول لك لي بروف ماهمش يقراو فينا وكذا، سما شوية عليك وشوية عليهم ويجيبوا كيما نقولوا لا نوت شابة والقراية ويجيبوا كلش وما يلتاوش بالفيسبوك والانترنت. هذه بيس ماشي مليحه. كاين يسمى ديك غدوه هو يقرا صباح ومن باك يسهر كذا جواز زوج كذا، من باك يرقد ينوض طار، من باك يمونكي ساعه كذا. يسمى فيسبوك هذا والانترنت هذه لازم ينقصوا منها ماكسيموم. سي توت اون باتري كيما يقول القاوري دو كيفو اونتريتينير. اولا خفض تخفيف الضغط تاع المادات. ثانيا لي بروغرام لازم يكونوا بريسي ومحترمين، لازم المعلمين يحترموا البروغرام تاع السنه. ثالثا الوالدين يلعبوا دور كبير في الاخر النتائج تاع اولادهم. الوالدين دابور فئه الانترنت، دوزيامون السهرات، تروزيامون الوقف. يعني الوالد يعني الاولياء لازم يوقفوا على الماتان سوار. مسؤول على نفسه، يعرف يكون واعي، يكون يعني كونسيون بلا سيتواسيون، وخلي عوامل اخرين تانيك المحيط لو كارتيي اكسيتيرا. بور راترابي واش راح نقول لك انا، المعلمين الله يهديهم. المعلمين نقص هذه التمارين، كل واحد يمد 40 تمرين للطفل الواحد كل ماده. شحال نحسبوا عدد المواد زائد التمارينات هذه. انا نظن باللي لو كان نلقى استراتيجيه في الدرس حد ذاته، الطفل يجي فاهم باقل اضرار، باقل اكزرسيس ولا زوج يحل مشاكله يفهم. اما اذا شبعناه حنايا ما نقروهش ولا نقروه هكذاك برك اكتب بدون ما نحوس عليه يعلم. كاين البيداغوجيه، البيداغوجيه تنقص المعلمين. نقول لهم التعليم لازم له بيداغوجيه كما كان زمان. حنا وين قرينا، وين مدرسنا بفضل الاساتذه كانوا في القمه وتخرجنا والحمد لله. هما الان نلقاو طفل لحد الان ضعف كبير في اللغه، ضعف في الرياضيات، ضعف في الاخر، لان السبب في البيداغوجيه. روحي حضرت ادواتي، قريت دروسي، راجعت، وراني متحمسه للفصل الثاني، ونطلب الجميع التوفيق والنجاح ان شاء الله، ونحاولوا نطوروا دراستنا وتطوير بلادنا ان شاء الله، ونوصلوا لمستويات عاليه ان شاء الله. حفظوا دروسنا باش ندو معدل مليح ونزينوا وننقلوا البلاد هذه اللي رانا عايشين فيها وندوها الشاب. ووجدت ادواتي وحفظت. لازم الوزاره تاخذ بعين الاعتبار هذا
هذا الشوفات سي فري كاين ثاني تيفو دير سكيلوني، انا نشوف على حساب ولادي، نشوف على حساب الاخر. مام الرقابه مخصوصه يعني في الواسم في المسايد في الاخر. فو سيفيري فوك لي بارون سوا ديريير اوسي و بوكو بلوس ليطا يفو كال سو مونتر. ليطا لازم توري روحها باللي راهي هنا، راهي حاضره الحق. يعني نقول له يعني وزاره التربيه هذه الوزاره هي دير المجهود تاعها، يعني بنادم يفو لوي ريكونيت سيت كاليتي. بصح كيما يقول لك يد واحده ما تصفق. Il faut qu'elle soit aidée, enfin toutes les parties concernées doivent mettre leur grain de sel pour essayer, Inch'Allah, de relever le niveau نتاع التلاميذ هذو. ما يزيدوش يديروا الغلطات كيما اللي داروهم في الفصل الاول. Ils vont pas répéter les mêmes erreurs اللي داروهم. باش دوك واش نقول لك دوك الوالدين ما يعسوش ولادهم، ماشي ما يعسوهمش، ما يقدروا لهمش. باسكو علاه يا نوفيل تكنولوجي مع الانترنت هذه، ما في الدار ما تنحيلوا الانترنت او في البورتابل عندهم الانترنت. كاين والدين على كل حال اللي يحبوا يزوقوا يشغلوا ولادهم طفل ولا 10 سنين تشغلوا انت بورتابل تاع 7 ملايين. هذه ثاني، هذه غلطه ثانيه من الوالدين. انا نظن باللي انا رايي الخاص، نظن باللي الغلطه الاولى الكبيره هي من الوالدين. واش نقول لك، كاين اللي ما يقدروش لولادهم، تغلبوا عليهم. النيفو تاع التعليم ناقص بزاف بارابور تاع بكري. تقولي التحصيل التدريسي تاع ديري اون كومباريزون لونسيان ايكول ولا نوفيل جينيراسيون هادو ما عندهم والو هنا في الراس. سي سا لو بروبليم. البروف تاع زمان والبروف تاع دوكا ماشي كيف. انت تحكمي اون كومباريزون، تحكمي لي نعطيك اكزومبل لوروب وهنا في الجيري بريمار، نيفو تاع بريمار سيام ليسي يتكركر. تقرا عربيه تلحق سيرتان نيفو تاع 7 سنين ولا 9 سنين، ما حياتك قاعد تقراها عربيه، تلحق لونيفرسيتي فرونسي، تلحق الخدمه تاعك تلقى كلش فرونسي. بدل البروغرام. انت عندك جينيراسيون 93 حتى 2006 2007 كاع جينيراسيون يقول لك منظومه تربويه. تاش المنظومه التربويه تاعك ما خرجتش عليك، بدلها دير تخوف توا دي سوليسيون. جينيراسيون اللي قبلنا حنايا اللي قراو قبلنا اون فرونسي كاع ناجحين، بصح جينيراسيون اللي قراو عربيه واش داروا؟ التلاميذ شوفي التلاميذ كيما يقول لك سي ان دون. واحد اللي يحب يقرا، واحد اللي ما يحبش يقرا ما فيهاش. هذه يقول لك السنه والاخر لي بارون سي فري يفو كي سوا ديريير. هذه حاجه بسيطه وحاجه يعني معروفه. ولكن لو بروبليم الطفل كيما قلت لك وريسك دو مو ريبيتي، الطفل لازم يفو كي لي لا فولونتي باش يقرا. الا عنده لا فولونتي وعليه يقول لك كورفايون ريان دامبوسيبل كومونتي. لي كور 100 حاجه سما لقي يعاونوا بعضهم، لقي المره الجايه كي يفوتوا الفصل الثاني يجيهم ساهل، لقي يديروا لي كور يجيهم الفصل الثاني ساهل في الامتحانات ولا الفروض، يعاونوا روحهم بالفروض كما قلت لك. نراجعوا دروسنا باش نتحصلوا على نتائج جميله. المعلم خاصه ثاني يقرينا بكرامه. لازم نخدموا في الخير من الفصل الاول، راش الفصل الاول كاع ما داوش نتائج مليحه. كاين تلاميذ ما خدموش فصل اول، نتمنى لهم النجاح في الثاني. ان فصل اول هو اطول فصل، عليهم التعاود فصل ثاني. اتمنى لهم النجاح بالتوفيق. نوجد ادواتي، نحفظ، نراجع دروسي، نتمنى النجاح. J'accuse directement l'enseignant. Parce que l'enseignant, déjà, on parle au départ. Si l'enseignant n'est pas éduqué, il ne pourra jamais éduquer un enfant. Il faut que lui, déjà, il soit éduqué. Bon, parce que l'enfant, il est à sa garde, à sa charge. Il n'est pas à la charge des parents. Même pour Tarbiya, non seulement pour l'enseignement, mais même pour Tarbiya. Pourquoi? Parce que si l'enfant, il sort à 7h30, le papa, il travaille, il n'est pas à la maison. À midi, le papa, il n'est pas à la maison. C'est l'éducateur qui doit l'éduquer et il doit l'enseigner. Voilà. Déjà, que l'enseignant, il faut qu'il soit déjà bien éduqué. Il faut qu'ils apprennent autre chose, Ghana. Par exemple, à notre époque, on avait la morale. L'enseignant, on avait 10 minutes de morale, les 10 minutes de morale, ils faisaient partie de l'enseignement. On rentrait le matin, le livre ou le cahier, on avait 10 minutes de morale. Ils disaient, Cheikh, ya Rabbini, ya télé le moral.
Après ça, on a tel livre ou tel cahier à telle page et on commence. Et ça manque. Et l'enseignant, il est mal formé. Et moi aussi, je fais partie de la famille enseignante. J'étais enseignant dans le temps. Et on enseignait autrement. Il y avait aussi, qu'est-ce que je pourrais dire? Avec les enfants dans le temps, ils nous respectaient et on les respectait. Il y avait, je ne sais pas comment je vais le dire, comment l'expliquer, il y avait des limites qu'il ne fallait pas dépasser. On ne peut pas être avec l'enfant son ami, non, pas son ami. جات بن غبريك خلوها تخدم عندها نوفو بروغرام كاين سارتان شوز حبت تبدلهم خلوها تخدم كيما نقولوا عندها نمط تفكيري جديد حبت ترياليزي خلي المراه تخدم حنا لا عندك بروغرام ايتيديون يا ربي في عمره 3 سنين ولا شحال في عمره 5 سنين 6 سنين راهم يقراو ساكادو مش ما يقدرش يرفدو بيان سور كي تلقاه يهرب فيسبوك يهرب كدا باسكو علاه لا بريسيون طرو تشارج اعطيه راك حايب تقريه راك حايب تبني جيل مستقبل قريه عفايس ايسونسيال حوايج يتكل عليهم في المستقبل على باز ابدالو الصح من تحت وتجي طالع. C'est des programmes, comme je le pense, je ne sais pas, peut-être je peux me tromper, hein, qui ne sont pas adéquats à cette génération-là. On aurait dû, au lieu, par exemple, dans le temps, on disait 1 + 1 = 2. Et ça se faisait mentalement. Il y avait, par exemple, cette opération de calcul mental. On a remplacé ça par, comment on appelle ça, cette calculatrice qui est destructrice. Parce que les méninges ne travaillent plus. Et les enfants, ils préfèrent avoir du prêt-à-porter, du prêt, c'est-à-dire ils ne se cassent pas la tête. Et je crois que ça aussi, ça joue.